Köyümüz. Son yolundayız. Осы жерден ол жаққа қарап оқиды екенсің міне нардан мына қарап оқысаң Жақында оқып шашырайды ағады кәдімгі. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يجيبون بشيء من أمره إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر الله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر şomul Diyeyim ben الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر Özderiz gördü güzel bak kerimette. Allah'ın kudreti kararmış. Peygamberimizin nimeti bu. Peygamberimizin şefakati, avlilerin kerimeti bu. Allah'ın çok kaçırgandan al. Haydi gördüler. Allahu Ekber. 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 Allah Allah.